السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم. هذه عروض شيقة، عروض ديال الطلامط. كاين الجديد وكاين المستعمل، ما شاء الله ديما كنتحفكم في القناة. ان شاء الله تشكيلة ديال الطلامط. هادو عروض ديال المبرة المحفرة، 4 د الالوان بالمخاد ديال 90. اصلا الوردة ديال هاد المبرة المحفرة شي حاجة مضخمة، طلامط rouleau ما مفصلينش وخدادي مخيطين. كاينة 15 متر وكاينه 14 مخده كبار ديال 90، 15 متر rouleau و14 مخده كبار ديال 90. هذا كاين يعني هذا اللون هذا الموطارد، وكاين اللون ال turquoise، خضر turquoise بحال شيبي بحال اللي ماشي خضر، المهم تيقولوا له الشيبي ال turquoise هو هذا، معاه ال marron. المهم تشكيله الطلامط غادي دابا راه كاين واحد ال solde خطير في هاد الطلامط، غير اللي ما بغاش يفرش همزه بالي قبل ما يسالي. وكاين واحد اللون، وكاين ال grenat، كاين ال grenat وكاين ال marron، يعني التلميط كله marron، فيه الزواقه في ال marron، غالب عليها ال marron. المهم هادو turquoise، وكاين الموطارد هو اللي على اليمين، وين ال marron اللي فيه ال marron والكحل تيحمق، حتى اللي فيه ال marron والكحل انا غنوريه لكم دابا هانتوما. هو هذا اللون ديالو تيحمق، شوف ما شاء الله تيحمق. هو في الاصل راه الكحل، الورده في الكحل، الكحل وال marron. قلنا كاين ال turquoise، كاين le bordeaux، حتى ال grenat ديالو تيحمق. شوفوا هذا اللون غزال، ديما التلميطه الزواقه التلميطه راكم شفتوها هي هادي. وها هو ال grenat، ال grenat محبوب الجماهير، يعني 4 د الالوان. هاد العروض 15 متر و14 مخده كبار ديال 90، ما شاء الله. غير اللي ما بغاش يفرش اختاروا اللون اللي بغيتو. بالي قبل ما يسال، يعني بقاو لنا غير هاد الربعه ديال الدورات حطينا فيهم ال solde، وال solde خطير، غير اللي ما بغاش يفرش. هادو الثمن ديالهم 1950 درهم فقط، 39000 ريال. قياس الصالون كبير والخدادي كبار مبهجين، 4 د الالوان قلنا اللي فيه ال moutarde وال moutarde، وكاين ال turquoise الشيبي turquoise، وكاين يعني ال grenat le bordeaux، وكاين الكحل فيهم الورده في الكحل. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. هادو جديد ماشي مستعمل، هذا عروض ديال الجديد. كاين طلامط البروكار رائعين، هما جايين في الوسط بحال اللي مضام، هما ماشي مضام، فيهم هاد الخياطة على هاد الشكل رائعين. طلامط فيهم لاستيك مخيطين مفصلين، والخدادي حتى هما مخيطين. راه الاغلبية وكاين الدورات اللي فيهم طلامط rouleau ما مفصلينش، ماشي هاد الشكل، كاين شكل اخر. ها انتم تيجيو زوينين بحال اللي دايرين لهم المضام. قلنا كاينه الفراش فيهم لاستيك تيلبسوا 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر، يعني 4 ديال 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر، ومعاهم 12 مخده ديال 70. شو ما شاء الله خياطة سفيفه معتبره، طلامط جاهزين، ما تفصلي ما تخيطي، بلا ما تمشي لا الخياط لا والو. غادي اللي عندهم 4 السدادر ديال 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر ما عليكم، وحتى اللي عندهم 2 متر ملاقين ماشي مشكل، كديرهم هكا ومعاهم 12 مخده ديال 70. هادو الثمن ديالهم يعني solde يعني جديد والثمن المستعمل، هادو جداد وانما الثمن ديال المستعمل فقط 1300 درهم. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا. فقط الناس اللي جاهزين غيشريو هما اللي يتواصلوا معايا، مرحبا بالجميع. وتستمر العروض. الناس اللي مازال ما شافوا، يعني اللي ما مشتركينش في القناة، فعلوا الجرس، راني كنحط لكم فيديوهات على غفلة. مرحبا، 100,000 مرحبا، سواء جداد ولا اللي عاد دخلوا للقناة ديالي، مرحبا بكم، 100,000 مرحبا. هادو طلامط البهجة الحرة الاصيليه، هادي راه البهجة الحرة. الاصيليه. البهجة الحرة كتعرفوها بالظهر غليظة. ها البهجة الحرة، هذا هو الظهر ديالها. نعطيكم العبارات. هذه دوره ديال الصالون معتبر، كاينه 3 متر و10 زائد متر، يعني مالين الطلامط مولاتهم راه زايدة فيهم متر باش مكملة 4 متر. يعني بغيتو تزولوها زولوها، انا كنعطيكم دابا غير يعني الزيادة ما حاسباهاش. انا قلت لكم 3 متر و10 وفيها واحد الزيادة ديال متر، يمكن لكم تخليوها كملت 4، يمكن لكم تحيدوها، لكم كامل النظر. انا كنعطيكم طلامط سالمين فقط. الطلميط الثاني 3 متر مطلوقه، الطلميط الثالث 3 متر حتى هي مطلوقه، الطلميط الرابع 2 متر و60، الطلميط الخامس 2 متر و30. نعاود لكم العبارات. كاينه 3 متر و10 زائد متر الزيادة هي 4 متر مطلوقه، كاينه 3 متر مطلوقه و3 متر وحده اخرى مطلوقه، وكاينه 2 متر و60، وكاينه 2 متر و30 من الطرف للطرف، فيهم لا لاستيك لا والو، مطلوقين. معاهم 20 مخده السفيفه البلدية ديال الصقلي مرمد الكوزه، هادو هما الخدادي 20 مخده. وكاينين 8 د المساند د العسه، ماشي الكبار د المتر، هادو العسه ديال 70، هاما د العسه. كاين المساند طرز الغرزه، وكاين المخاد، يعني المجموع 8 د المساند و20 خديه، هي 28 ما بين المساند والخدادي، يعني 4 ديال البهجة د العسه بالسفيفه البلدية، و4 ديال طرز الغرزه هي 28 مخده، هي المجموع 28 ما بين الخدادي والمساند. ديما عروض ديال الاصالة المغربية، يعني هذه راه الحرة الاصيليه، راه قليله كتكون غالبا غير في المستعمل، واللي بغى البهجة الجديدة راه موجودة. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. طلمت التاج محل ما شاء الله، تفريشه رائعة. هانتوما معاها المبره الباتشوا، الشق البلدي، تفريشه رائعة، جديد ماشي مستعمل. هاد العروض راه كاين جديد وكاين المستعمل، هادو جديد طلامط مفصلين والخدادي مخيطين وفيهم لاستيك. كاين 5 د السدادر، الناس اللي كيوصيوني على الصالونات ديال 5 د السدادر، كاينين 5 ديال الطلامط، 5 مفرقين فيهم لاستيك مخيطين ناضين، ومعاهم 12 مخده ديال 70، معاهم 12 مخده ديال 70. بالنسبة اللي بغى يزيد les cale-dos يزيدهم من ال simple، يمكن لكم ديروا غير مبره simple، وديروا اللي كاين اللي بغيتو تزوقوا ديروا ما بين الخديه والخديه مبره simple، داكشي يعني يمكن لكم ديكوروهم كما بغيتو. قلنا 5 ديال الطلامط ديال 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر، يعني كل وحده مفصلة مخيطه وفيها لاستيك ديالها، ومعاهم 12 د المخاد، قياس الصالون ديال 5 د السدادر. هادو الثمن ديالهم همزه جديد بثمن المستعمل، راه عروض شيقة، عروض غير اللي ما بغاش يفرش، فقط 1200 درهم، قياس 5 د السدادر جديد بثمن المستعمل. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. هذا التاج محل الحر، اللي بغاهم مرحبا. ديما الجديد، ديما العروض متميزة، الاصالة المغربية، قناة الجديد والمستعمل، والقناة ديال الدرجة الاولى ديال العروض الاصيليه، يعني الدورات البلديين الاصيليين. هذه دوره ديال المبره المحفره الحرة الاصيليه، هذه راه المبره الحرة الاصيليه. شوف ما شاء الله، عندي العشاق ديال هذا الشيء، وما شاء الله كل شيء كيتنفذ وكل شيء كيتباع ما شاء الله. هادو طلمت المبره المحفره الحرة، انتم شوفوا فوق شو اللوينات اللي فيهم الازرق البحري وفيهم le bordeaux، لوينات رائعين. كاينه 3 متر ونص مطلوقه، هي هذه 3 متر ونص. كاينه جهة هادو فيهم لاستيك، كنعطيكم دابا غير وجهه الفراش 3 متر ونص، كنعطيكم غير وجهه الفراش. هاد 3 متر ونص فيها يعني بالزيادة اللي فيها، ماليها زايدين 80 سنتيم فيها، يعني في قلب منها 80 سنتيم. انا كنقول لكم ديما فيها هذه فيها الزيادة 80 ديال السنتيم، يعني 3 متر ونص في قلب منها 80 سنتيم الزيادة. ها نتوما كيفاش، ها هي هذه الزيادة، ها هي راه كنبين لكم كل شيء. الا بغيتو تحيدوها حيدوها، يمكن لكم تحيدوها. الطلميط الثاني راه ما جاياش باينة. الطلميط الثاني كاين 3 متر، يعني غير الوجه كلهم فيهم لاستيك. 3 متر غير الوجه وحده اخرى، وكاينه تتلبس 2 متر، ومعاهم 16 ديال الخديات، 16 ديال المخاد. شو ما شاء الله، تفريشه بلديه عريقة، شي حاجة ديال الذوق الرفيع. طلامط معتبرين رائعين، غير اللي ما بغاش يفرج. هادو الثمن ديالهم 1600 درهم. اللي بغاهم 06 41 67 33 95 لعشاق البلدي الاصيل. مرحبا، 100,000 مرحبا. هادو طلامط المبره، هادو المبره المحفره cristal digital، هادو راه كريستال. شو ما شاء الله كلها محفره، واحد الديكور فيها غزال. انتوما جديد ماشي مستعملين، الخدادي مخيطين والطلامط كاينين اللي فيهم لاستيك مفصلين. والطلميطه هذه الطلميط الوحيد ديال 2.5 مطلوقه، هذه اللي غير مفصلة ما فيهاش لاستيك. ها انتم فيها غير مفصلة ما فيهاش لاستيك. اما الطلامط الاخرين مفصلين مخيطين فيهم لاستيك. كاينه 2.5 مطلوقه، كاينه 2 متر ونص غير الوجه د الفراش وفيها لاستيك، يعني السداري، يعني فيها الجناب مازال فيها الزيادة. مثلا هذه فيها 2.5 مطلوقه، كاينه 2.5 فيها جناب د لاستيك. انتوما تفريشه رائعة، شو ما شاء الله. طلعت خضار كبارين، قلنا فيهم لاستيك 2.5، 2 متر، 2 متر، 2 متر فيهم لاستيك غير الوجه الفراش، 2.5 غير الوجه، و2.5 مطلوقه ما فيهاش لاستيك، هي اللي قبالتكم. و9 المخاد ديال 90. شو ما شاء الله التفريشه ديال التضخيم. هادو الثمن ديالهم 1400 درهم، 28000 ريال. اللي بغاهم 06 41 67 33 95 جديد الثمن المستعمل. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا. الارسال الى جميع المدن. هادو طلامط لاشوني فوطه في حاله جيدة، الخياطة ديالهم شوف ما شاء الله الديكور ديالهم كي كيجيو بهاد الطريقة هكا. نتوما فيهم لاستيك تيلبسوا، فاش كيكون لاستيك كنعطيكم غير الفراش اللي غيلبسوا، كيلبسوا الفراش ديال 2 متر و90، يعني واحد الطلميط سداري كبير 2 متر و90 تقريبا، نقولوا 3 متر. الطلميط الثاني 2 متر و70، والطلميط الثالث 2 متر و70. كيجيو هكا بهذا الشكل بحال اللي يدير لهم المضام، هما غير مخيطين معاهم. شو على ديكور فيهم غزال، ومعاهم 12 مخده. خلاص الخدادي ديال 70 خلاص، لان ما يمكن ما صالح لهمش 90 الا حيدتو السفيفه وزدتو شي مبره simple بحال هذه اللي في الوسط. كنا تيلبسو 2 متر و90، يعني تقريبا 3 متر غير الفراش، يعني فراش كبير. الفراش الثاني كيلبسو 2 متر و70، والفراش الثالث 2 متر و70 و12 مخده. همزه شمن همزه 06 41 67 33 95. الارسال الى جميع المدن. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا. طلامط الدنيا جات، هادي طلامط الدنيا جات الحرة مطروزه، الدنيا جات الحرة المطروزه ما شاء الله روعه، عشاق البلدي الاصيل. شو ما شاء الله ما كاين ما يحسن. البلدي رائع. شوف ما شاء الله تفريشه ديال الصالون. الناس اللي كيوصيوني على قياس الصالون ديال 5 السدادر، كاينه 4 متر ونص مطلوقه ما فيهمش لاستيك، نتوما ما فيهمش لاستيك، هذا الظهر ديالهم. وكاينه التلميط الثاني 3 متر مطلوقه، التلميط الثالث 22، والتلميط الرابع 22. يعني التلميط الاول ديال 4 متر ونص راه كيلمط جوج سدادر، 4 ونص، 3 متر، 22، 22 و16 المخدة ديال 70. شو ما شاء الله الورده راه فاش كتكون الخياطة هكا راه كتجيكم الورده كيف هكا كيف هكا. وها هو الظهر ديالهم، حتى الظهر ديالهم زوين. شو ما شاء الله لعشاق البلدي. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. مرحبا، 100,000 مرحبا. يستمر العرض في انواع ديال الطلامط الجديدة والمستعمله. هاد الطليمطات هادو مستعملين في حاله جيدة، la chenille بالسقلي بالفوطه، هانتوما la chenille بالفوطه وفيها كلها سقلي، راه ما شاء الله. فاش كتشعلوا الضو كتعطي واحد الديكور غزال، كتعطي واحد الديكور زوين. الناس اللي كيوصيوني على الصالونات، شو ما شاء الله الالوان رائعين، فيهم ال orange مغلوق وال orange مفتوح. هاد ال orange هذا بحال marron قرفي، هادو اللي في الدويورات ما شاء الله. تفريشه كبيرة، طلمط فيهم لاستيك، التلميط الطويل تيلبس 4 متر و30 غير الوجه، يعني ما كنحسبوش الجناب فاش كيكون لاستيك. والتلميط الثاني تيلبس 2 متر يعني بلا جناب. وكاين جوج تلميطات 2 متر و30 في 2 متر فيهم القب، يعني فاش كيكون القب بحال هكا، فاش كيكون القب هانتوما لاحظوا كيمكن لكم تفتحوا التلميط، يعني راه فيهم اكثر من هاد 2 متر و30، يعني نقولوا حنا فيهم شي 2 متر والزيادة، يعني اكثر من 30. واللي فيها 2 متر راه هما ليها يعني فيها 2 متر و10، يعني زايدين لها واحد 20 سنتيم، يعني هي كمالت 2 متر و10، زايدين لها واحد الزيادة. بالنسبة للخدادي الطلامطي راه يمكن لكم تلمطوهم في هذا الوجه، ويمكن لكم تلمطوهم في الظهر، يعني الناس اللي كيبغيو يبدلوا. بالنسبة للتلميط يعني الطلامط ديال المستعمل، دائما تنقول لل client ديالي سواء اشتراو من عندي ولا من عند، يعني في اي بلاصة مشيتو تشريو المستعمل، ديما يكونوا الالوان ديال التلميط في الوسط متناسقين، لان الطلامط فاش كيكونوا مدوزين وقت طويل راه كيكونوا ممسوحين في الوسط بال glace، كيكونوا ممسوحين بال glace. ها نتوما لاحظوا خص يكون كي الوجه، يعني كي الوسط كي الجناب. انا كنعطيكم ديما هاد الشكل، ها نتوما من البعيد باش تشوفوا واش الالوان متناسقه ولا لا. واللوينات زوينة رائعين، ودي فيهم ديك ال brillant، ديك ال brillant غزال، ديك ال brillant. واخا دابا انا كنصور لكم ما عاطيش كيما مباشرة روعه. قلنا 4 متر و30 غير الوجه بلاستيك، يعني ما كنحسبوش الجناب بلاستيك. كيلبسوا الفراش ديال 4 متر و30، كاينه 2 متر كتلبس، وكاينه 2 متر و30 و2 متر وحده اخرى، هادو فيهم القب، يعني يمكن لكم تفتحوهم يعطيكم، يعني غير تزاد لهم واحد شوية الا بغيتو تطلقوهم. معاهم 13 14 المخدة، 13 المخدة ديال 70، ومعاهم 4 د المساند مدورين. بالنسبة للمساند حنا رحنا غير معمرين وحده في واحد البونجه، خصكم تشريو لهم ال éponge ديال 22 غير باش كتشوفوا الشكل ديالهم كي كيجيو. هانتوما فيهم السفيفه حتى هما هنا، اما ديروا لهم هكا ولا ديروا هكا في الجناب، لان غالبا هانتوما هكا، اما ديروهم هكا بالسفيفه ولا ديروا لهم هكا اللي حبيتو، ليكم كامل النظر. هادو الثمن ديالهم همزه، قياس الصالون ديال 5 السدادر غير اللي ما بغاش بالي قبل ما يسالي، هادو فقط 950 درهم، 19000 ريال. اللي بغاهم 06 41 67 33 95، الارسال الى جميع المدن. هادو طلامط تاج محل الحر، كاين اللي كيقول له جوهره، كاين اللي كيقول له تاج محل، وكاين اللي كيقول له جوهره، لان الثوب ديالهم غليظ. الثوب ديالهم زوين، هاد الثوب هذا روعه. شو ما شاء الله كي داير هذا التاج محل الحر. هادو مستعملين هانتوما في حاله جيدة. ديما طلامط كنقول لكم قلبوهم في الوسط، طلامط ديما قلبوهم في الوسط. شو ما شاء الله نقيين الطلامط بحال جداد، تيحمقوا هاد الطلامطات. انا كيعجبني هذا التاج محل الحر، وكاين الناس وكاين بزاف د الناس كيقولوا له جوهره. شوف ما شاء الله الثوب ديالو غليظ ما شاء الله، الثوب ديالو داير بحال اش غنقول لكم، غزال غزال الثوب ديالهم وتقيقل، تفريشه هائلة. بالنسبة الناس اللي عندهم الوليدات الصغار، الله يخلينا ويخلي لكم وليداتكم. راه كاين هاد الطليمطات فيهم deux faces ديال الميزة ديالهم، انا غنوريكم فيهم جوج وجوه. شوف ما شاء الله كاين هاد الوجه يمكن لكم تفرشوهم حتى هاد ال face هادي، تيحمقوا هاد اللون فيهم le bordeaux، اللون ديالهم زوين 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 بزاف، حمقوني يعني ما خلاوليش العقل. شو تبارك الله، شو الظهر ديالهم كي داير. نقيين بحال جداد، ما فيهمش لاستيك. نعطيكم العبارات، حنا كنعمروا لكم غير باش الخدادي باش كتشوفوا الشونتيويات. هادو مطلوقين ما فيهمش لاستيك، كاينه 3 متر مطلوقه من الطرف للطرف. كاين التلميط الثاني حتى هو 3 متر مطلوقه من الطرف للطرف. وكاينه التلميطه الثالثة 2 متر و30 مطلوقه. يعني ها نتوما غير معطوفين غير مخيطين ما فيهمش لاستيك. ها نتوما هما غير معطوفين بالماكينه، ومعاهم 13 مخده، 13 مخده وثلاثة د المسندات. مسندات راه حنا خصكم ليهم البونجات ديال 22، حنا غير مديرين لهم غير الثوب في قلب منهم باش كنصور لكم الشونتيون. اما فاش غادي ديروا لهم البونجات راه ما شاء الله راه غادي يتجبدوا، يعني غادي تجي هكا، غيجيو بهاد الطريقة هادي، يجيو هكا بهاكا هكا غيجيو. شو ما شاء الله روعه، تفريشه روعه. اكثرية الناس الجالية الخارجية ما شاء الله بزاف الكليانات ديالي كيقول لك عندهم الصالونات الصغار، ماشي بحالنا ما شاء الله الصالونات كيوصلوا حتى ل 10 السدادر، 12 سداري حتى لكثر. ما شاء الله الناس الخارج كيبغيو صالونات مبهجين، طليمطات مبهجين، وانما كيكون عندهم الصالونات الصغار. وكاين اللي عندهم الدار صغيرة وكيبغي، وكاين اللي عندهم ما شاء الله واخا عندهم ال séjour ما عندهمش اللي كرفس لهم يعني الطليمطات والفراش. وانا قلت لكم بالنسبة لهادو واخا اللون ديالهم فاتح ما شاء الله مبهجين، ودغيا كيتسرسوا في الصابون، دغيا كيتصبنوا ودغيا هذا. وما شاء الله ها هو الظهر، يمكن لكم قلنا تفرشوا بالضرورة فيهم هاد السميطات هادو. شو ما شاء الله حتى في الظهر ديالهم كيجيو روعه. هانتوما انا غادي ندير لكم باش تشوفوا التفريشه كي غادي تجي، انا غير كنقرب لكم تشوفوا شو روعه ما شاء الله. اللي بغاهم 06 41 67 33 95. الطليمطات ديال روميين، الناس اللي كيوصيوني على الطليمطات الروميين مزيونين. هذا راه معروف هاد الثوب هذا، صبن ورد تيحمق، صبن ورد. هادو يعني مستعملين نقيقين ديال التبدال. الناس اللي موصيني على الطليمطات ديال التبدال هانتوما شو ما شاء الله نقيقين. وديما كنقول لكم المستعمل قلبوه في الوسط، ديما قلبوا المستعمل في الوسط، ما خصوش يكون هانتوما لاحظوا يكون اللون متجانس بحال. المهم نقيقين زويونين والثمن ديالهم حتى هو مناسب جدا. الطليمطات راكم كما كتشوفوا ما فيهمش لاستيك، هما مطلوقين ما فيهمش لاستيك. هانتوما الخياطة ديال المخدات، هما الخدات. زويون هاد الثوب هذا، راه صبن ورداده واخا ضربوه بالشيته زويون، معروف هاد التويب هذا، خفيف ظريف وزوين. قلنا تيلبسوا فيهم، يعني كيلبسوا السدادر 2 متر 2 متر 2 متر، وهما راه فيهم اكثر من 2 متر، خلاص فيهم الزيادة ديال هنا وهنا 2 متر 2 متر 2 متر. معاهم 8 المخدات ديال 70، هما مخدات 70. وبالنسبة للمسند راه فيهم غير مسند واحد، ها هو مسند باسطه، ها هو. سمحوا لنا حنا غير دايرين لكم هكا باش بغيتو ديروا له غير هكا بحال كالدو اللي بغيتو ديروا، ولا بغيتو ديروا. المهم انا هاد المسند هذا فيهم غير مسند واحد، قلنا تيلبسوا فيهم 2 متر والزيادة، هما راه مطلوقين فيهم 2 متر والزيادة، وانما كيلبسوا السدادر 2 متر. بغيتو تلبسوا بهم حتى اكثر اللي بغيتو مرحبا.